السلام عليكم وصباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباح جديد ونهار جديد، كنتمنى يا ربي تكونوا على الف خير وصحة جيدة. اليوم فيديو جديد متنوع، كنتمنى يعجبكم وبارطاجيو هكذا مع الحباب باش تكبر القناة ديالنا، وكنتمنى يا ربي تكونوا بصحة جيدة. كما كتشوفوا صباحنا هذا، اول حاجة بديتو فطرت وليداتي بطبيعة الحال ريان وزينب، لان وسيم كيفطر بوحديتو، كينوض بوحديتو، موجده كلشي، كينوض داكشي ساهل. وجدت الحليب هنايا ديال النهار كامل ديال زينب، وكنصاوب هنايا باش نفطر حتى انا بعد ما وجدت ليهم كاملين. كنت درت ليهم les madeleines بزاف، يعني كنديرهم لهم مؤخرا بزاف. لهذا خليكم معايا ان شاء الله، شنو ما درت في هذا النهار، في هذا الروتين ديالي، شنو ما وجدت غادي نشارك معكم، وهكذا من بعد غادي نبداو في الروتينات ديال الخروج ديالنا. سخفت، سلاو ليا والله الا سخفت. طلعت زينب الطاج الثاني، وفي واحد الطاج الثاني ولكن الصف ديال الدروج هكا دايرة فيه، تمصوراه معاكم. وعاد رجعت هبطت طلعت الكارو، لان الطوموبيل داها راجلي وبقات هي اللي كنحط فيها الكارو ديما. ودابا طلعت حتى هنا راه وحطيته تما. مشيت تسخرت، جبت غير شي حاجة اللي خاصة ندير ليها الضرورة. صافي خديت كلينكس هنايا، هادو ما بقاش عندي حتى واحد، انا ووسيم كنطحنوه. خديت هادو لزينب، هاد ال bizcochitos هادو نعطيهم لها دابا. صافي هذا ديال الودنين ما بقاش عندي، كدير ما وصلش اورو ولا قولوا 99 سنتيم ولا 95، فيها 200. هادو من 4 مارس. درت لهم ال céréales هذا باش يبدلوا شوية، وزدت هذا يبقى عندي هكذا، كنبغي يبقى عندي حيت كيساليو الدراري ولا هذا ما كيقولوا لي والو، ما كنلقى حتى حاجة. خديت فازلين للفم، الا كان عندك تنيف، عندك فيه شي مع كيبس وكتكون فيه شي حبه كضل هذا كدهنيه، هذا زوين. خديته واقيلا بشي 3 اورو ولا 2 اورو شي حاجة هكذا، غنشوف. رخاص لان راجلي كياخذو من الفارماسيا غالي وصغار منها، والله الا صغار منها وغاليه. هادي كدير باسلينا 2 اورو 15، رخيصة. والعدس خديت هذا بحال ديال المغرب من الراماس، حسن. قالت لي صاحبتي بانه حسن وكيدير الانتخاص 2 اورو 35 الكيلو، فيها كيلو. ما لقيتش في الدية، كاين واحد خايب كنت خديته احمر، كنت درتو ديك المرة معاكم. وخديت هاد الزبدة هادي ندوبها مثلا مع العسل ولا مع شي حاجة، لان انا كنستعمل هادي نوريها لكم ديال تولي، اما اللي كنستعملو ديما كتنكل بالملحه. هادي ديال توليبان ماركة زوينة وكدير عليهم 3 اورو. داكشي علاش خديت هادي اللي بلا ملحة، نقدر اي حاجة نقدر نصوب رغايف اي حاجة عادية. وهاد الفرماج انا ما كيخطانيش في الدار مؤخرا، هادي باقا مسدودة وهادي محلولة، كيتباع في الليدر واقيلا شي اورو 25 ولا اورو 15 ديال الزيتون، كيحمق. وهادي كنشريها انا كنت غندير شي بسبوسه ولا شي tarte هكا بالفرماج ولا شي حاجة، كنخليها لهادشي. صافي اما السخرية تسخرت ديك المرة. هادشي اللي جبت اليوم لان ما نقدرش نطلع كلشي انا وزينب، جبت غير هي كتغوت ندي لها هذاك الشيء للضرورة، يعني ما جبتش انا السخره كنتسخر نهار السبت، كنتسخر كلشي في مرة. هانتوما الدار يعني انا ما كترونش ليا الدار تاعها، انا كترون كتصبح ليا. عاد غادي نجمع هاد الشيء حوايجها اللي كانت البيجامه كلشي خليته الصباح تزربت. بلاتي نهزها هي الاولى. بين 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 بين. الدار سخونة دابا. صافي بعد ما حطيت زين قدام التلفازه كتاكل في ديك البيمو هذا، خرجت هنايا نقيت شوية هاد المحايب بقات عندي خلالين، ما وقيلا ما غنديرش هاد الوقيته هاد الربيع الوقت ديالهم ما غنديرش، لان عندي الحساسية وكتهلكني بالاخص كنحلوا الشراجم مع كيكون الحال شوية سخون، لهذا ما كنظنش غادي ندير بزاف ديال الورد، غير اللي عندي هنايا داكشي قليل. وهنايا كما كتشوفوا صافي نشرت شي حويجات عفوا كنت درت ماكينة نشرتهم حيدتهم، وغادي نشطب داك الورد اللي لحت الارض راه الطراسه نقية، غنشطب غير داك الورد وندخل واحد الشبكة راه هي فوق الكرسي عفوا حتى هي الحوايج كانوا منشورين، وغادي نقاد صافي هنا الطراسه وندخل نكمل الدار، لان راه خليتها خرجت وخليتها كما هي. نط اليوم ما عنديش الكانه باش ندير شي حاجة، يعني هذا قلت انايا اش غادي ندير، هزيت مشيت خرجت سخرت وضربت دويره انا وزينه، لهذا داكشي علاش قلت لكم درت واحد الدويره خفيفة ظريفة في الزنقة، ورجعت بحال للدار نحيد الروينه اللي خليت اللي ما درتهاش قبل. صافي هنايا راه كنت جمعت شوية هكذا كما كتشوفوا الصالون، جمعت قاديت هذيك ديال الزين كنت خويتها ومسحت لها هذيك اللي عاد حطيت وخليتها في الشميشه في الهواء، ضرب فيها شوية الهواء عاد دخلتها، عاد خرجت للطراسه. يعني راني قديت شوية قديت حيدت الصالون كنت صافي هنا كنت راه جمعته. ها انا بعد ما ساليت حدايا زوزو كتفرج انا كتلعب ودايره التلفازه ليها اصلا الرسوم، غنقص الصوت دابا وهي جالسة كتلعب وانا متكيه حداها هنايا. وهنايا كما كتشوفوا نط ندير البغرير، بقيت جالسة شنو غندير قلت غندير لهم البغرير. يعني هنايا كما كتشوفوا عندي هذه السميده رقيقه، انا غنوريكم هذيك الخنشه ديالها، درت غير زلافه بحال هكا داك النهار اللي غادي ناكلو وخرجت تبارك الله. كنستعمل هذه كنت جربتها واحد المرة وعجبتني، من تما وليت كنشريها ديما هكذا للبغرير والحاجة ديك السميده الرقيقة هكذا. صافي درت الزلافه هنايا، غادي نزيد عليها واحد 2 معالق ديال الطحين الابيض تقريبا، الاولى كانت عامرة الثانية ما كانتش عامرة بزاف. هانتوما ملي كنخلط داكشي يعني راه كتغبر الطحين ما كيبقاش يبان، يعني غير 2 معالق. هنايا بالنسبة للخميره كندير عيني ميزاني، mais عبرت معكم بالمعلقه الكبيرة، هانتوما كتشوفوا راه ما عمرتهاش هذه الخميره حبوب. ودرت ثاني نفس هذا تقريبا الكمية ديال الملحة حتى هي المعلقة ما عمرتهاش، لان راه كانت غير زلافه ديال هادو، عندنا الملحة شوية مالحة. هنايا درت واحد المعلقة تقريبا صغيرة او نص معلقه كبيرة ديال السكر سنيده، درت معلقه صغيرة هذه ديال السكر ما عامراش، درت غير بحال تقولوا غير راس ديال المعلقة ولا نص المعلقة ديال الخماد الحلوى. ودرت الماء هنايا دافي 2، ها هما 3 د الكيسان، والرابع راني كنت درت واحد ما عامرش مزيان، الرابع خليته في جنيب ها هو حتى الاخر تحركت شفت عاد على عينكم ميزانكم. خلطت هنايا داكشي مزيان بالطحان ديال اليدوي هكذا اولا بالكهرباء، عفوا اليدوي بالكهرباء طبيعة الحال، اولا بغيت نقول لكم د الكاس طحنوا تردوا غير البال ماشي بزاف تيولي كي بعض المرات كي بحال كيتعجن ولا كيتخن. صافي كما كتبقى هكذا ثقيلة، هو البغرير كيكون شوية ثقيل، خليته بحال هكا غطيته بواحد الدريره ودرت المقله تسخن، يعني ما خليتوش يخمر. على ما سخنت المقله بديت كنخبز البغرير ديالي. بالنسبة للمقله هانتوما غتشوفوا معايا شحال من مقلة استعملت. هذه راه عندي كندير فيها البيض، كندير فيها كلشي، كنت خديتها من ليدل وما سلقاتش ليا كتقشرات، ولكن راه كيصدق ليا فيها البغرير. هاد المرة شوية ماشي كي بحال ديما، ولكن راه كيصدق ليا. كما كتشوفوا هذه راه كنت شريتها صغيرة حتى هي من ليدل، هكا البغرير les pancakes درتها وما صدقش ليا فيه مرة. وهنا نتوما غتشوفوا معايا اما هاد المقله هذه اخرى حتى هي ديال ليدل ونقيه وباقا مزيانه واخا مده وهي عندي. وها نتوما كتشوفوا الحمد لله شوية ها هو غادي، يعني كل وحده وكيفاش كتخرج زعما غادي احسن وحسن. واخا كما قلت لكم ما صدقش كما موالف يصدق ليا، ولكن لا بأس به. غير انا شاركت معكم صورت الفيديو، خليت الفيديو يعني كما الطريقة اللي درت وكما صدق ليا وكاع الطرق وكاع الحلول وكل شيء والمقالي كيفاش دايرين خليتها معكم وصورت معكم كل شيء على الواقع ديالو. هنايا انا كنجهد شوية البوطه باش كنبغيه محمر من التحت، كيكون محمر وموجده حدايا واحد الدرة باش كنبقى اللي طابت كنحطها. وها نتوما كتشوفوا هذه المقله اللي ما مشرطه ما والو، والمقله ديال البغريت الصغيرة اللي كندير فيها كلشي. انا المقالي عندي كلهم كنستعملهم. ما كايناش مقلة هذه ما كنستعملها ديال البغرير خاصة ولا هذا، ما عنديش انايا هكذا، كنستعمل كلشي واللي جات فيها الوقت راه كنحطها وكندير فيها البغرير او لا اي حاجة بغيت ندير فيها. وهنايا كيف كتشوفوا الشكل النهائي راه خرج ليا اكثر من هادشي، ما درتهم صغارين راه شي 3 اخر ولا 4 واقيلا كان كلاوهم الدراري، وهادو اللي بقاو هنايا مع كان الساعة ديال ال goûter ديالهم درنا منه ثاني ال goûter راجلي وانايا. وهذا هو البغرير ديالنا، والمرة الجاية تاني مصدق ليا حسن نوريكم الطريقة.